فحزني بقلبي وصبري في عكسي ضقت وجوح سيالي سال كل ما مبين وأمك حالي فصبر فكم حزين يقول إلى عرسي على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفصي النبي المصطفى وبذاته وبين لم يختلط بسنته شهدت بهذا مرغما لسنته شهادة من أدى له بمزنته لسان الصفا والجن والإنس والوحشي من الجوى شمائلهم كان حكم بلا هوى وفهم بلا وهم وخلق بلا مشين مناقب مقصوص بحفظ وعصمة يزحزح التقديس عن كل وصمة لنفسي منه للشراح ورحمة نغاف حوى قلبا حوى كل حكمة هو اللوح معلم والحقائق كالنقشي واقع النجاة ومن شكل الرضا فصار واليا بعد أن كان في العدا فوائده في النفوس من الصدى شوائده جمع القلوب على الهدى وجمع ما فيها من الغل والغشي Yeah.
نبي نسان على كل امته ولا عجب في الغرب في عقب المشكيل شجن قعود دون زوار قبره وكم قاعد يدعو إليه ولم يمشي ويحذر من ساعة أن تخونه لبعد حبيب رفع الله دينه جدد على قلبي يد الصبر دونه فأقلق حر التحرك والنشيد وليس بغير القدر المضالها شفاء سقى بزاره لو انالها واني لا ارجوها ولو كنت في النعشي تسلمون على قبر احمد وقبر ابي بكر وقبر ابي حفصين انا مشكور لما صلى الله عليه وسلم تضمنت الزلفى بذكر محمد فمشيت من فخر صميم وسدد لقد صدقت فيه مقالة مشيد هدى الله أهل الأرض طرا بسيده أبان به فهو وأبصر وأبهو